اسمعني، الشباب اللي بيسحروا معاك الناس وينهم؟ انا عاوزهم في اجتماع شديد، لانه الكلام ده كده ما بيجي. والله في فرز يا اخي، بتفرزوا بين الناس. انتوا في حتات كده انتوا بتسحروا فيها الناس وحتات بتجلوها. انا المجلى به، يعني شنو يعني؟ بتسحروا بس الناس المروقين، احنا نحالات ديل ما بتسحرونا؟ ما صح يا اخي، ما صح يا اخي. وحدوا الكركبه دي انتوا. انا زول، انا سكنت في الحي ده قبل كده، صح؟ وسكنت في حي قبلكم. انا من الحي اللي قبلكم، الحي اللي قبلكم انا كانوا بيجي مش بيكركبوا لي برا، انا بيجي بصحوني عديل المسحراتيه. انتوا هسه تيجي تفطونا؟ لا والله فض، والله فاض. انا ما عارف لكم والله. انا لو نمت ساي وما سحرت وما سمعت الحاجة وما صحيت، انتوا تتحملوا المسؤولية كاملة غير منقوصه. اللهم اني صايم يا اخي. والله العظيم ماسكه حاله بتاعت هلع كده عجيبة، بيجيب كمية من الاكل ومن الحاجات انا ما عارفه ذاتي اوديها وين. التلاجة اتملت بالخضار وبالفواكه وباللحمه. المشكلة ما بيرضى انه انا ادي منها زول. والله لو زول من الجيران شفت شحدنا ملح يحصلنا جنب باب الشارع، يقول ده ملحي تعبان فيه ما تدوا لي زول. ما عارفه والله، حيرني انا ذاتي، ما عارفه اعمل شنو. والله بجد انا بجد كده والله بقيت خايفة عليه، والله خايفة تحصل لي حاجة. هايتو يا زول، بس الحمد لله. خلاص يلا انا ماشية اشتغل حاجات الفطور، بعد الفطور برجع لك اوريك الحاصل شنو. يلا مع السلامة. ما في. والله الليلة ظبطت اليوم، كان شفت سماحة ملاح حاجة كده عجيبة، مليت لهم الصينية غايته. الحمد لله، ان شاء الله ربنا يقبل منا ومنكم يا رب العالمين. اها حجونا 200 انتو؟ خلاص يا زولة تمام، نتوقعكم ان شاء الله. يلا مع السلامة. مرتضى تعال هنا، مالك زعلان كده وصار وشك؟ يا ابو ده فضحنا في الضرع يا اخي. كيف يعني؟ مشينا على الضرع شايلين الصينية مارقين، خلاص قال غشوها للبرندة خلوها هنا. مشينا الضرع برا، مشينا الضرع هناك قرض لك اي حاجة هناك، لا خلى بليلة لا خلى عصير لا خلى اي حاجة، كلم كلهم براو، ما خلى للناس ديل اي حاجة. المصيبة ما هنا، في جاك هناك بتاع عصير قال يشيلوا لي معاه هنا. جينا البيت راجعين هنا في الصينية ديك مسكها قراضه برضه، بس هذاك لو قاعد داير يموت. وب علي، وب علي من فضيحتي، دايما فاضحني، وب علي. هرح نشوفه هرح. بكى بس بنفجر بنفجر، اوعى كان غابل للانفجار. لا حول الله. في شنو؟ في شنو؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. كتبت. يا راجل ده شنو بتسوي فيه ده؟ كتبت كتبت كتبت. ما هي عشان ما تكتم دي قالوا ثلث لنفسه، ما قالوا هتكسها هتكسها لما ما قالت تتنفس. ده شنو بتسوي فيه ده؟ ماشي وين السيد؟ مني. ماشي وين؟ تعبان نفسي. شنو؟ انت بدل تقعدي تتفاصحي كده ما تجيبي لي بليلة قسقس بيها.